السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي في هذا الفيديو الجديد. اليوم ان شاء الله خرجنا الطيور تاعنا غادي ندوشو لها. في فصل الصيف الحرارة راهي مرتفعة والطيور تدوش مليح لها باش تولي بصحة جيدة وما تمرضش، والقنبلة تروح لها تريح من القنبلة. في فصل الصيف تكتر القنبلة الطيور. تجيبو تدبرو قرعة تعمروها بالماء كيما هادي، وديرو فيها شوية خل، ايا وترشو الطيور تاعكم. تبداو برش الطيور كيما هاك، والطيور تبدا تستمتع تولي تلعب، وترش ثاني هذاك المطرق تاع لي يريحو عليه يطلعو عليه. هذاك المطرق تخزن فيه القنبلة، من تقلب المطرق رشه راح تلقى فيه القنبلة خازنة الداخل. واللي ما يدوش للطيور تاعه تكثر القنبلة يمرضو تمصلهم الدم تاعهم ويموتوا. علاه نديرو الخل، شوية خل في الماء باش يقتل القنبلة. ترشو هذا البلايص، هذا قرنوته هنايا، ونغسلو القوابس تاع الماكلة تاني نغسلوهم. وهذه هي كيما هكا الطيور تاعنا تولي بصحة جيدة وواحد ما يموتلك. تهلاو فيهم. وخوتي ما بقالي غير نقولكم تهلاو في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.